الوحدة 5. تفاعلات حمض قاعدة المعايرة حمض قاعدة. هذا الدرس بالنسبة للكيمياء خاص للسنة الثانية بكالوريا، علوم الحياة والأرض، علوم فيزيائية وعلوم رياضية. في البداية أبدأ بالإطار المرجعي. الامتحان الوطني لشهادة البكالوريا لمادة الفيزياء والكيمياء. هذا الدرس هدفه هو معرفة الجدال الأيوني كأو، هو ثابتة التوازن المقرونة بتفاعل التحلل البروتوني الذاتي للماء. الهدف الثاني معرفة العلاقة التالية بكأو تساوي ناقص لوغ ديال كأو. الهدف الثالث هو تحديد طبيعة محلول مائي حمضي أو قاعدي أو محايد انطلاقا من قيمة pH المحلول. رابعا تحديد قيمة pH محلول مائي انطلاقا من التركيز المولي للأيونات H3O+ و HO-. خامسا كتابة تعبير ثابتة الحمضية Ka الموافقة لمعادلة تفاعل الحمض مع الماء واستغلاله. خامسا معرفة العلاقة بKa تساوي ناقص لوغ Ka. سابعا تحديد ثابتة التوازن المقرونة بالتفاعل الحمض قاعدة بواسطة ثابتتي الحمضية للمزدوجتين المتواجدتين معا. ثامنا تعيين النوع المهيمن انطلاقا من معرفة pH المحلول المائي و pKa للمزدوجة حمض قاعدة. تاسعا استغلال مخططات هيمنة وتوزيع الأنواع الحمضية والقاعدية في محلول. قبل الأخير معلمة التكافؤ خلال معايرة حمض قاعدة واستغلاله. في الأخير تعليل اختيار الكاشف الملون الملائم لمعلمة التكافؤ. في البداية يمكن طرح مجموعة من التساؤلات أو الوضعيات كمثلا ما هو حمض اللاكتيك ذات الصيغة الكيميائية CH3 COH COHO. الحمض اللاكتيك هو ينتج عن العضلات أو مجهود العضلات أو ينتج عن فرزه من طرف العضلات أثناء مجهود كبير. الوضعية الثانية التي يمكن طرحها في الوحدة يمكن التحدث عن الأمونياك أو الأمنيوم أو نترات الأمونيوم الذي هو جزء أساسي في مادة السماد، أي يمكن معايرة هذا النوع الكيميائي أو النوع الكيميائي الثاني. إذن كيف يتم تحديد واستخدام الجدال الأيوني للماء؟ كيف يتم تحديد ثابتة الحمضية Ka لمزدوجة الحمض قاعدة؟ كيف تقارن سلوك الأحماض والقواعد؟ كيف يتم رسم مخطط توزيع لمزدوجتي حمض قاعدة؟ وما هي المعايرة وما أنواعها؟ تلاميذي الأعزاء، أبدأ أولا بالتحلل الذاتي للماء. أولا الجدال الأيوني Ke. نعتبر المزدوجة التالية H2O H-، حيث يمكن كتابة معادلة على الشكل التالي: H2O زائد H2O يعطي H- بلس H3+. المزدوجة الثانية H3O بلس H2O معادلتها تكتب على الشكل التالي: H3O بلس H2O تعطي H2O بلس H3+. أي يمكن القول أن H2O في المزدوجة الأولى يلعب دور الحمض، في المزدوجة الثانية يلعب دور القاعدة، إذن فهو أنفوليت. إذن تفاعل الحمض في المزدوجة الأولى ومع القاعدة في المزدوجة الثانية يمكن كتابة معادلة الحصيلة التالية: H2O زائد H2O يعطي H- بلس H3+، وبالتالي 2H2O يعطي H- بلس H3+. هذه المعادلة تعبر عن التحلل الذاتي للماء. بما أنه معادلة يمكن كتابة خارج التفاعل أو ما يسمى ثابتة التوازن للماء Ke تساوي تركيز H- وتركيز H3+. بصفة عامة عند درجة الحرارة 25 درجة Ke قيمة ثابتة تساوي 10 أس ناقص 14، وبالتالي Ke تساوي 14. بالمماثلة كما رأينا في السابق pH تساوي ناقص لوغ H3+، إذن كذلك Ke تساوي ناقص لوغ Ke. وبالمماثلة كذلك تركيز H3+ يساوي 10 أس ناقص pH، إذن Ke يساوي كذلك 10 أس ناقص pKe. ثانيا إيجاد
تعبير pH بدالة pKe وتركيز أيونات H أو-. حسب الجدول الأيوني، أي أن Ke يساوي تركيز H- في تركيز H+، ندخل لوغ على اليمين وعلى اليسار فنجد لوغ Ke يساوي لوغ H- في تركيز H+. بتطبيق العلاقة لوغ فنجد لوغ Ke يساوي لوغ H- بلس لوغ H+. نضرب في ناقص واحد على اليمين وعلى اليسار فنجد ناقص، مثلا ناقص لوغ H- يساوي لوغ H- ناقص لوغ ديال Ke، وبالتالي PH تساوي لوغ H- بلس PKE. المرحلة الثالثة هو إيجاد تعبير تركيز H- بدالة PKE و PH. حسب العلاقة الجدول الأيوني Ke يساوي تركيز H- في تركيز H+. إذا تركيز H- يساوي Ke على تركيز H+، وبالتالي H- يساوي 10 أس ناقص PKE على 10 أس ناقص PH، وبالتالي تركيز H- يساوي 10 أس ناقص PKE زائد PH. ثانيا المزدوجة حمض قاعدة كمثال AH-. المرحلة الأولى ثابتة الحمضية. نعتبر المزدوجة AH-، إذا يمكن كتابة معادلة الحمض مع الماء كما يلي: AH زائد H2 تعطي M- بلس H3+. كما يمكن كذلك تمثيل الجدول الوصفي CV بالنسبة ل H2 أونيكسي أي وافر -0 H3O+ 0. في الحالة الوسيطة CV ناقص X وافر XX. نعبر عن ثابتة التوازن للحمض Ka تساوي تركيز H- في تركيز H+ على تركيز الحمض AH، مع العلم أن pKa تساوي ناقص لوغ Ka، و Ka كتساوي 10 أس ناقص pKa. ثانيا نسبة تقدم نهائي. نسبة تقدم نهائي أي إيجاد ثابتة التوازن بدالة نسبة تقدم نهائي والتركيز كذلك. نعلم أن الطو يساوي X فينال على X max أو X إكيليبر على X max. إذن X max هو C فوا V، لأنه الحمض هو متفاعل محيد، فنجد أن X فينال تساوي طو فوا X max اللي كتساوي طو فوا C فوا V. حسب الجدول الوصفي تركيز A- يساوي التركيز H+ يساوي X فينال على V يساوي كذلك طو فوا C. تركيز AH يساوي C ناقص X فينال على V اللي كيساوي طو ناقص C فوا طو. نعيد إذا التعبير ديال الحمضية، تعبير الحمضية Ka يساوي التركيز A- تركيز H+ على AH يساوي كذلك تركيز H+ أس C2 على C ناقص تركيز H+. نعوض فنجد Ka تساوي طو فوا C الكل C2 على C ناقص طو فوا C. نختزل بالسي فنجد Ka تساوي C فوا طو كاري على 1 ناقص طو. ثالثا العلاقة بين pH و pKa. نعلم أن Ka تساوي M في تركيز H+ على AH، إذا تركيز H+ يساوي Ka فوا AH على M. ندخل لوغ على اليمين وعلى اليسار فنجد لوغ H+ تساوي لوغ ديال Ka بلس لوغ ديال الحمض على القاعدة. نضرب في ناقص فنجد في النهاية pH تساوي pKa بلس لوغ ديال القاعدة على H. في اليمين بعض القيم لبكاء للمزدوجات. في الأعلى المزدوجة H2 H- pKa هي 14. في الأسفل المزدوجة H3+ H2 pKa تساوي 0. بعض القيم محصورة بين 0 14. يمكن كذلك أن قوة الحمض تتزايد عكسيا مع القيمة pKa، بينما قوة القاعدة تتزايد مع قيمة pKa. ثالثا ثابتة التوازن K المقرونة لتفاعل حمض قاعدة. نعتبر المزدوجة الأولى A1H A1- يمكن كتابة معادلة مع الحمض A1H زائد H2 تعطي A1- بلس H3+. إذا ثابتة الحمض ديال A1 تساوي تركيز A1- فوا تركيز H3+ على A1H.
نعتبر المزدوجة الثانية A2H A2- نصف معادلة على الشكل التالي A2H plus H2O تعطي A2- plus H3+. ثابتة الحمض ديال Ka2 هو تركيز A2- في تركيز H3+ على تركيز الحمض A2H. مثلا نعتبر التفاعل بين الحمض A1H للمزدوجة الأولى والقاعدة A2- للمزدوجة الثانية. إذا يمكن كتابة المعادلة كما يلي A1H زائد A2- تعطي A2H plus A1-. إذا ثابتة التوازن K لهذه المعادلة هي تساوي قسمة تركيز A1- في تركيز A2H مقسومة على تركيز A1H في تركيز A2-. إذا K تساوي القسمة ديال تركيز A1 على تركيز الحمض AH على تركيز A2- على تركيز A2H نضرب H3+ في الأعلى وفي الأسفل، فنجد أن الصيغة الأعلى هي تطابق K1 حسب السابق، بينما الصيغة في الأسفل تطابق الصيغة K2. نحول K1 إلى بK1 فنجد 10 أس ناقص بK1 على 10 أس ناقص بK2، وبالتالي K هي تساوي 10 أس بK2 ناقص بK1. ملاحظة بالنسبة لحساب K فنجد أنها أكبر من 10 أس 7، نقول أن التفاعل تام. تلاميذي الأعزاء، في المرحلة الرابعة يمكن مقارنة سلوك الأحماض أو القواعد في محلول مائي. أولا على اليمين تفاعل بين حمض HA والماء. نعتبر المزدوجة مثلا NH4 plus NH3. يمكن كتابة المعادلة كما يلي NH4 plus H2O تعطي NH3 plus H3+. يمكن إنشاء جدول الوصفي CV وافر 0 CV ناقص X وافر XX. أولا نسبة تقدم نهائي الضوء بدالة PH. إذا الضوء تساوي X فينال على X ماكس. X فينال حسب الجدول الوصفي هو التركيز H3+ فوا V على C فوا V، وبالتالي الضوء تساوي 10 أس ناقص PH على C. تطبيق عددي في حالة إذا كانت PH 5.3 والتركيز الحمض 14 أس ناقص 2 مول لتر موان 1، نجد مثلا الضوء تساوي 1.25 في 10 أس ناقص 4. الجدول الأسفل يمثل مقارنة حمضين مختلفين، الحمض الأول A1 والحمض الثاني لهما نفس التركيز بينما pH يختلف. فنلاحظ أن كلما كانت pH أكبر نسبة التقدم أقل. إذا نسبة التقدم أقل، وبالتالي pKa و Ka فنجد أن القيم تختلف كذلك. ثانيا تفاعل بين قاعدة A1- والماء. في هذه الحالة تفاعل NH3 زائد H2O يعطي NH4 plus H-. جدول وصفي CV وافر 0 وبالتالي CV ناقص X وافر XX. أولا نسبة تقدم نهائي الضوء بدلالة PH. الضوء تساوي X فينال على X ماكس. في هذه الحالة حسب الجدول الوصفي X فينال هو تركيز H- فوا V على C فوا V لأن H2O وافر. نضرب H3+ في الأعلى وفي الأسفل. دونك في الأعلى نعوضها ب KE، في الأسفل C في 10 أس ناقص PH، وبالتالي الضوء تساوي KE على C في 10 أس PH. كمثال PH 10.9، تركيز القاعدة 14 أس ناقص 2، KE 10 أس ناقص 14، الضوء إذا 19.8 10 أس ناقص 2. الجدول الأسفل يمثل قاعدتين مختلفتين لهما نفس التركيز بينما pH يختلف، فنجد أن كلما ازدادت قيمة pH نجد أن الضوء ازداد، وكذلك pKa و Ka يمكن مقارنتها. تلاميذ الأعزاء، مرحلة مهمة بالنسبة للدرس ثابتة الحمض ديال Ka بدالة نسبة تقدم نهائي الضوء. نعتبر دائما في اليمين معادلة حمض مع الماء NH4 plus H2O يعطي NH3 plus H3+. جدول وصفي CV وافر 0 CV ناقص X وافر XX. إذا X ماكس يساوي كذلك ضوء فوا C فوا V، بينما تركيز H3+، تركيز NH3
يساوي التركيز H3+ يساوي X فينال على V يساوي C فوا طو. بينما التركيز الحمض يساوي C ناقص X فينال على V يساوي C ناقص طو فوا C. ثابتة الحمض ديال Ka تساوي التركيز NH3 فوا H3+ على NH4+. نعوض فنجد Ka تساوي C فوا طو كاري على 1 ناقص طو. إذا يمكن تمثيل طو كاري على 1 ناقص طو بدالة 1 على C، فنجد أنها دالة خطية تمر من أصل المعلم. بالمماثلة ثابتة الحمض ديال Ka بدالة نسبة التقدم النهائي الطو. في هذه الحالة نعتبر القاعدة NH3 تتفاعل مع الماء H2O فتعطي الحمض NH4+ H-. بالنسبة للجدول الوصفي CV C فوا V وافر 0 C فوا V ناقص X وافر XX. إذا X فينال يساوي طو فوا X ماكس اللي كيساوي طو فوا C فوا V. بينما تركيز الحمض حسب الجدول الوصفي NH4+ يساوي التركيز H- يساوي X فينال على V اللي كيساوي C فوا طو. بينما التركيز في هذه الحالة للقاعدة NH3 تساوي C ناقص X فينال على V تساوي C ناقص طو فوا C. ثابتة الحمض ديال Ka يساوي التركيز دائما القاعدة NH3 في التركيز H3+ على تركيز الحمض NH4+. إذا Ka نعوض NH3 C ناقص طو فوا C H3+ على NH4+، نعوض NH4+ في C فوا طو. إذا نضرب في الأعلى وفي الأسفل على H- فنجد C ناقص طو فوا C تركيز H3+ في H- على C فوا طو في H-. إذا في الأعلى Ka تساوي C ناقص طو فوا C في Ke مقسومة على C فوا طو. نعوض كذلك H- C فوا طو C فوا طو. في المرحلة الموالية يتم اختزال بالسي فنجد Ka تساوي Ke 1 ناقص طو مقسومة على C في طو كاري. إذا يمكن تمثيل كذلك طو كاري على 1 ناقص طو تساوي Ke على Ka في 1 على C، فهي كذلك دالة خطية تمر من أصل المعلم مع موجهها Ke على Ka. المرحلة الموالية خامسا المخططات. أبدأ بمخطط الهيمنة على اليسار. إذا المهيمن أو نوع المهيمن في حالة إذا كانت pH أقل من pKa يمكن القول أن النوع المهيمن هو الحمض. بينما في حالة إذا كانت pH أكبر من pKa فالنوع المهيمن هي القاعدة أمواه. إذا يمكن برهنة عليها بالبرهان التالي. نعتبر المزدوجة AH أمواه. إذا العلاقة pH تساوي pKa بلس لوغ القاعدة على التركيز الحمض. في حالة إذا كانت pH أقل من pKa يجب البرهنة على تركيز القاعدة أقل من تركيز الحمض. إذا pH أقل من pKa بما أن pH تعوض بالعلاقة السابقة هي pKa بلس لوغ ديال لاباز على الحمض أقل من pKa يتم اختزال pKa على اليمين على اليسار فنجد أن اللوغ أموا على AH أقل من 0 10 أس فنجد أن أموا أقل من تركيز أموا أقل من تركيز الحمض AH. بنفس الطريقة في حالة إذا كانت pH أكبر من pKa. مخطط توزيع يخص بالذكر تطور نسبة الحمض بدلالة pH وكذلك تطور نسبة القاعدة بدلالة pH. يخص بالذكر أن هذا المخطط يختص بقيمة وسيطة في حالة إذا كان نسبة الحمض تساوي نسبة القاعدة فهذه القيمة ديال pH توافق pKa، بحيث نسبة الحمض هو تركيز الحمض على مجموع تركيز الحمض زائد القاعدة، وكذلك نسبة القاعدة هي تركيز القاعدة على تركيز الحمض زائد القاعدة، بحيث نسبة الحمض زائد نسبة القاعدة تساوي 100%. تلاميذي الأعزاء، المرحلة الأخيرة أي المعايرة. هدف المعايرة هو تحديد تركيز المولي لنوع كيميائي معين. يمكن تقسيم المعايرة إلى نوعين. ألف، معايرة حمض بواسطة قاعدة. أبدأ أولا بعناصر التركيب الجريبي وعناصره. يتكون من سحاحة مدرجة، كأس محراك مغناطيسي، مغناطيس، pH متر،
حامل كذلك. في السحاحة نضع القاعدة أشموان التي تسمى بالمعايير بكسر الميم، المعايير بكسر الياء. تركيزه معروف، بينما الحجم يتغير لتحديد الحجم المكافئ. بينما الكأس يحتوي على الحمض ذات تركيز مجهول الذي هدفنا هو تحديده، حجم معروف، يسمى كذلك المعايير. الشكل الثاني معايرة قاعدة بوسط حمض. هذا التركيب الجربي يتكون كذلك من نفس العناصر: سحاحة مدرجة، pH متر، محرك مغناطيسي، مغناطيس، مجاس. الفرق واحد، الفرق هو أن السحاحة يتم وضع الحمض ذات تركيز معروف وحجم يتغير عند إضافته، بينما الكأس يحتوي على القاعدة ذات تركيز مجهول الذي هدفنا وحجم معلوم. ثانيا، معادلة تفاعل المعايرة في الحالة الأولى: AH زائد H- تعطي M plus H3+، بحيث القاعدة H- تركيزها معروف، بينما الحجم VB equivalent يتم تحديده. الحمض AH تركيزه مجهول، حجمه معروف. ثالثا، خاصية تفاعل المعايرة، فهو تفاعل سريع وكلي وانتقائي. رابعا، الجدول الوصفي: يتفاعل الحمض AH زائد H- يعطي M1 plus H3+. الجدول الوصفي يكتب على الشكل التالي: CA fois VA، CB fois VB équivalent صفر وافر، CA fois VA ناقص X فينال، CB fois VB équivalent ناقص X فينال، X فينال. خامسا، علاقة التكافؤ: إن AH تساوي إن H- يعني CA fois VA تساوي CB fois VB équivalent، وبالتالي CA تساوي CB fois VB équivalent على VA. في الطرف الثاني، أي ثانيا معادلة تفاعل المعايير في هذه الحالة: A- plus H3+ تعطي AH زائد H2. في هذه المرحلة الحمض H3+، CA معروف، بينما VA يتغير لتحديد VA equivalent. بينما القاعدة A- CB مجهولة، VB معروف. ثالثا، خاصية تفاعل المعايرة: نفس الخاصيات، فهو تفاعل سريع كلي وانتقائي. رابعا، الجدول الوصفي: A- plus H3+ AH زائد H2، دونك يسمى CB fois VB، CA fois VA équivalent صفر وافر، CB fois VB ناقص X فينال، CA fois VA équivalent ناقص X فينال، X فينال. خامسا، علاقة التكافؤ: إن A- تساوي إن H3+، يعني CB fois VB تساوي CA fois VA équivalent، وبالتالي CB تساوي CA fois VA équivalent على VB. سادسا، تحديد نقطة التكافؤ. يمكن استعمال إحدى الطرق التالية: طريقة المماسات وطريقة الاشتقاق. بالنسبة لطريقة المماسات، في الحالة الأولى يتم إعطاء T1 و T2، ويتم تمثيل T بالطريقة التالية: أولا، تمثيل مستقيم عمودي على T1 و T2 وتحديد منتصف هذا المستقيم، وتمثيل T بحيث T يمر من منتصف القطعة ويوازي T1 T2. تقاطع هذا المماس مع المنحنى يعطي E نقطة تكافؤ. تمنحنا هذه النقطة التكافؤ لتحديد VB equivalent، هو مثلا في هذا الشكل 10 ملم، وتحديد كذلك PH equivalent التي توافق 8. في الحالة الثانية، تحديد نقطة التكافؤ كذلك بطريقة المماسات وطريقة الاشتقاق. كما في السابق، T1 و T2 يجب إعطاؤهما في الشكل. لتمثيل T نرسم المستقيم بالأخضر، فهو عمودي على T1 ثم عمودي على T2، منتصفه نرسم T بحيث يكون موازيا ل T1 و T2 ويمر منتصف. نقطة E هي نقطة تقاطع T مع المنحنى. يمكن تحديد VA equivalent على سبيل المثال 20 ملم و PH equivalent. بينما طريقة الاشتقاق هي القيمة القصوى، إسقاط القيمة القصوى على VB، القيمة الدنيا في الشكل التالي: تعليل استعمال الكاشف المناسب. مثلا، حينما نحدد PH equivalent في الحالة الأولى 8، نبحث 8 على الكاشف، أو 8.2 لكاشف المناسب. نلاحظ أن 8.2 تنتمي إلى المجال 8 10، إذن
الكاشف الملون المناسب هو فينول فطالين. في الحالة الثانية حينما نجد أن pH هي 5.6 مثلا 5.6، نبحث عن نبحث عن مجال التي تنتمي للقيمة، وبالتالي استنتاج الكاشف المناسب. تلاميذي الأعزاء، في الأخير سابعا نسبة التقدم النهائي. نعلم أن الطو يساوي x فينال على x max. يمكن تحديد الطو في حالتين. في حالة إذا كان VB أقل من VB équivalent، يعني أن x max هو CB فوا VB. انطلاقا من جدول وصفي N فينال H يساوي CB فوا VB ناقص x فينال. إذا x فينال هو CB فوا VB ناقص تركيز NaH-. انطلاقا من جدول وصفي إذا x فينال يساوي CB فوا VB ناقص تركيز H- في مجموع الحجمين VB بلس VA. إذا الطو تعوض بما أن x max donc CB فوا VB x فينال CB فوا VB ناقص تركيز H- في مجموع الحجم VA بلس VB، وبالتالي الطو تساوي 1 ناقص VA بلس VB على CB فوا VB في 10 أس PH ناقص PKE. في حالة التعويض يجب إيجاد أن الطو تساوي 1. الحالة الثانية في حالة VB أكبر من VB équivalent، إذا x max هو CA فوا VA. بنفس الطريقة نجد أن الطو تساوي 1 ناقص VA بلس VB على CA فوا VA 10 أس PH ناقص PKE. في حالة التعويض نجد كذلك أن الطو تساوي 1. سابعا نسبة التقدم النهائي الطو في الحالة المعايرة الثانية. طو تساوي x فينال على x max. في حالة VA أقل من VA équivalent، إذا x max يساوي CA فوا VA. نتجه إلى جدول وصفي. تركيز أو كمية المادة ديال H- تساوي CA فوا VA ناقص x فينال. إذا x فينال هو CA فوا VA ناقص كمية المادة H3O+. فنجد أن x فينال هو CA فوا VA ناقص تركيز H3 بلس VA بلس VB، وبالتالي طو نعوض فنجد أن CA فوا VA ناقص تركيز H3 بلس فوا VA بلس VB على CA فوا VA، وبالتالي طو تساوي 1 ناقص الحجم VA بلس VB على CA فوا VA في 10 أس ناقص PH. في حالة التعويض نجد أن الطو تساوي 1 كذلك. الحالة الثانية في حالة إذا كان VA أكبر من VA équivalent، x max يساوي CB فوا VB، أي أن الطو تساوي 1 ناقص VB بلس VA على CB فوا VB في 10 أس ناقص PH. في حالة التعويض كذلك نجد أن الطو تساوي 1، مما يدل على أن التفاعل تام في كلا الحالات. في الأخير أشكركم على تتبعكم هذه الوحدة باللغة العربية، ولا تنسوا الاشتراك في القناة والمزيد من المجهود إن شاء الله لإتمام البرنامج السنوي للسنة الثانية بكالوريا، وشكرا.